الله أنا عبدك الضعيف المذنب ومملوكك المنيب فلا تجلني ممن سرقت عن وجهك فأجبه سهو عن عفوك إلهي هب لي كمال الانقطاع لك وأنر أبصار قلوبنا بضياء نظرها لك حتى تخرج أبصار القلوب وجب النور فتصل إلى مدن العظمة وتسير أرواحنا معلقة بعز قدسك إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك فلا غبته فسق لجلالك فناجيته سرا وهمل لك جهرا